السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين اخوتي؟ لاباس عليكم؟ كلشي لاباس بخير؟ صحيحة لاباس؟ الحمد لله اللي نتوما كلشي بخير. اليوم اخوتي عندي لكم واحد الوصفة ديال الكحة ديال البرد. الوصفة هي هاد الشريحة البلدية كيف ما كتشوفوها كيفاش كتكون، حيت كتجي ديال الجبل، كتكون بحال هكا، ودايرين ليها داك الغبره ديال الشعير، ديال دقيق الشعير باش ما كتخسرش. كتكون هكا زعما معمره ماشي خاويه. كنغسلوها كيفاش كتولي، كنغسلوها من ديك الغبره ديال الشعير. وعندنا راس ديال الثومه، ها هو كيف ما كتشوفوا، وعندنا زيت الزيتون. هذه هي الوصفه ديالنا ديال الكحه. كتعالج الكحه، كتحيد سميتو داك القابط من الكرش اللي بغا ياكلها الكبار. فيها بزاف ديال الامتيازات وانا غنشاركها معكم اليوم. كيف ما كتشوفوا هانتوما انا كنقي دابا في الثومه الحمراء، ماشي الثومه البيضاء، الثومه الحمراء. ها هو الشكل ديالها كيفاش تيكون. انا دابا كنقي فيها وكنحط في هاد الزليفه هادي. وخديت العبار ديال الزيت، ها هو كاس ديال الزيت اللي غادي ندير ان شاء الله مع هاد سميتو، مع هاد الشريحه. وتابعوني خوتي. دابا كناخذوا هاد الشريحه هذه، حيت كاين اللي يخليها بحال هكا صاينه بحال هكا، كيدير لها غير واحد التقيبه هنا بحال هكا كما كتشوفوا، بحال هكا. كيشد الثومه وكيخشيها ليها بحال هكا في قلبها بحال هكا صافي، وكيسدها وكيخليها. هذه طريقه حتى هي زوينه، انا مجرباها ماشي مره ماشي جوج. من داك الرفيع كتشدي الشريحه كامله كتاكليها بهذاك الراس ديال الثومه اللي فيها. والطريقه الثانيه هذه اللي غادي ندير معكم دابا، كتطحن بحال الكوفيتور، كتطحن هي ملي كنبخروها في الكسكاس، كنديرو كتبخر حتى كتولي معسله. وديك الساعه كنديرو معها الثومه غير هكاك، ما كنحشيوهاش فيها. هاد الطريقه هذه اللي كنحشيو فيها الثوم، كنديروها ملي كطيب لينا في تبخر مزيان في الكسكاس وداك الشيء، كنطحنوها في مولينكس مع الزيت. كتبقى تطحن حتى كتولي بحال الكونفيتور خاطره. ديك الساعات كنديروها في واحد القرعه، وكنخليو الزيت لاعب عليها من الفوق باش ما يتخسرش لينا. وكنبداو ناكلو عاشق في الصباح وعاشق في العشيه. عرفتي راه دقه بطله للكحبه، ما كتخليهاش والو. حنا ما خلينا السير وما خلينا البنيتنا صغيره، ما خلينا ما درنا. والاخر ليها هو هاد الشريحه والثومه باش ولات لاباس عليها الحمد لله. نتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير ان شاء الله. ودابا انا غادي نوريكم كيفاش ديروا لهذيك الشريحه. قبل ما ديروها تبخر غنحيدوا ليها واحد النباته، ها هي فيها شفتيها، هذه كنحيدوها صافي. وكنحطوا حتى نكملوا نهزوا كلشي. هادو هما هاد النباتة الفوقانيه نحيدوها كلشي، نحيدوا لهم هاد النباتة
هذا. وراه هاد البلديه خوتي ما نقولش لكم عليها، من غير حتى الشريحه الاخرى كان حتى هي كيديروا بها الدواء، وانما هادي ما نقولش لكم عليها، هاد الصغيره البلديه هادي من داك الشيء رفيع. غنبقاو نجبدوا هاد الشريحات هادو، نحيدوا لهم هاد النباته باش ملي نطحنوهم ما تجيناش، حيت ما كتطحنش هاد النباته كتبقى قاصحه بحال، كنحيدوها هكا حتى نكملو. انا درتو دابا في الكسكاس هانتوما كما كتشوفوا، درت معاه الثومه صافي، غادي نديرو يتبخر حتى يتبخر ديك الساعات ان شاء الله، وغادي نطحنو قدامكم باش تشوفوا بعينيكم ان شاء الله. هانتوما خوتي هي كتفور دابا، ملي تفور وطيب لينا عاد باش نديرو ليها الطريقه ديال الطحين مع الزيت، نطحنوها مع الزيت الزيتون. ها هي راها نافعه لكل حاجه، هي نافعه للذات بزاف. ها الشريحه ديالنا ها هي دابا ملي ها هي تعسلات، شتي كيفاش ولات كتولي معسله. الثومه ديالنا حتى هي كتولي طايبه، هانتوما كما كتشوفوا. دابا ان شاء الله غادي نديرها في الطحانه نطحنها وغتشوفوا. بسم الله. هانتوما كتشوفوا كنديرها في الطحانه باش نطحنها سخونه. غادا ندير النص بالنص باش ما تكونصا كما كتشوفوا. ندير هاد النص الاخر اللي بقى ليا كيف ما كتشوفوا. ها هي ديالنا القرعه ديالتنا وجدات اللي فيها الدواء ديال الكحه، هانتوما كتشوفوا. ها هادي انا كليتها مزيانه المصران، مزيانه للقبط، مزيانه للكحه، مزيانه بزاف ديال الحاجات. نتمنى تجربوها ان شاء الله لوليداتكم وليكم نتوما، راه غزاله كتجي من داك الشيء الرفيع.